المطرات. المغلة تفتح بألوان جميلة دوت، والناس يركضون بخطوات سريعة. السيارات تلمع تحت الأضواء الأسمر، والماء يصنع بركا صغيرة أمام المدخل. نشتري اللوى والخبز الدافئ أنت، وننتظر قليلا حتى يخف المطر. يوم ماطر لكنه مليء بالبهجة، والضحكات تملأ المكان دفئا وسعادة. المطر يحتل خارج السوبر ماركت والقطرات تلمع على الزجاج بمرحب، والأطفال ينظرون من الباب الكبير ويضحكون عندما يسمعون صوت المطر. المظلات تفتح بألوان جميلة، والناس يركضون بخطوات سريعة. السيارات تلمع تحت الأضواء سريعة، والماء يصنع بركا صغيرة أمام المدخل. نشتري الحلوى والخبز الدافئ، وننتظر قليلا حتى يخفف المطر. يوم ماطر لكنه مليء بالبهجة، والضحكات تملأ المكان دفئا وسعادة. المطر يهطل خارج السوبر ماركت حمد، والقطرات تلمع على الزجاج بمرحب. الأطفال ينظرون من الباب الكبير، ويضحكون عندما يسمعون صوت المطرات. المغلة تفتح بألوان جميلة دوت، والناس يركضون بخطوات سريعة. السيارات تلمع تحت الأضواء الأسمر، والماء يصنع بركا صغيرة أمام المدخل. نشتري اللوى والخبز الدافئ أنت، وننتظر قليلا حتى يخف المطر. يوم ماطر لكنه مليء بالبهجة، والضحكات تملأ المكان دفئا وسعادة. المطر يحتل خارج السوبر ماركت والقطرات تلمع على الزجاج بمرحب، والأطفال ينظرون من الباب الكبير ويضحكون عندما يسمعون صوت المطر. المظلات تفتح بألوان جميلة، والناس يركضون بخطوات سريعة. السيارات تلمع تحت الأضواء سريعة، والماء يصنع بركا صغيرة أمام المدخل. نشتري الحلوى
المطرات. المغلة تفتح بألوان جميلة دوت، والناس يركضون بخطوات سريعة. السيارات تلمع تحت الأضواء الأسمر، والماء يصنع بركا صغيرة أمام المدخل. نشتري اللوى والخبز الدافئ أنت، وننتظر قليلا حتى يخف المطر. يوم ماطر لكنه مليء بالبهجة والضحكات، تملأ المكان دفئا وسعادة. المطر يحتل خارج السوبر ماركت والقطرات تلمع على الزجاج بمرحك، والأطفال ينظرون من الباب الكبير ويضحكون